ابد العايبدين ودهر الداهرين. لو كنت تعلم ما في القلب من شجنين. هي هاي السالفة يا أهلي يعلم بيها. لو كنت تعلم ما في القلب من شجنين ما ذاق طرفك يوما طيب الوسن. ناديته يو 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 يو. شو تريد بعد؟ راح يا عمي. ناديته متطوح الحادي بضعنه وراح يطوي فيا في البيد بالبدن. يا راحلين بصبري والفؤاد معا رفقا بقلب محبا ناحل البدن. يا ابويا يا ابويا يا هل تعود ليالينا. وين يرجعها بعد؟ يا هل تعود ليالينا لوصلك يوم ما لنا قد مضى في سالف الزمن. وي وي أنا بي وين بي وين يا الحاد الحديات الضعن بويا. والله صعبة يا عمي. يا هالحاد يا هالحادي الحديت الضعن بي وان بي وان اش كثر قلبي على الخوان بويا يا ابوي. والله هواي يا عمي. انا بي ويا صحت يا ماخذين العبو العبو وين تردون؟ صحيت يا ماخذين العبو بي وين دري ضولي بويا دري ضولي عود عواي يا ابويا يا ابوي. اعذرني يا عمي اعذرني. انا وشملاك بعد ما يجتمع شملي يا ابا عبد الله يا ابا عبد الله. انا بعد ما يجتمع الشمل والشمل ياك يا خويا وغيرك ايش عندي ايش عندي والشملاياك كنت من اقعد قبالك. الله الله يا ابويا. انا كنيت بويا بويا يا ما عيني يا ابويا بويا كنت من اقعد قبالك قبالك والشمليك اشم ريحتها للبعد وعلي يا ابويا. ويلي عليك ويلي. انا عندش بعد يا موت خليت كل شي راح مولانا كل شي خلاص يفيدك بعد. انا ايش عندي؟ بويا انا عندش بعد يا موت خليت خلصوا هلي وظل فارغ البيت يا ابوي. انا بيدي بيدي بويا بيدي عزيز الروح دفني يا هوايات ايش خلى بعد بديارنا البيان البيان بويا قايم يتخير وين ما زين بويا يا ابويا. ولا صحت انا ولا لو صحت بويا تهمل العين يا هو اليسد فيتك يا الحنين. آي آخ عافية وتنام اللي العين يا ابوي. او النوناس او النوناس ما تدري شوني بعد كل من هم ضيمه وقلبه يا ابوي. اي والله. او يا او النونايس ما تدري شوني وانا الحسرايات يا ابويا شوني شنتظر بعد انا شنطور بعد شتأمل وين بعد يا مولانا خلص الحكي. انا شنطور بعد شتأمل شولي ابوي وغيب تراب الوطي ابوي يا ابوي. آي يا ويا على ايامك علامك للرحيل جدام هميت ولا بالعاشرة سنين. الله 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 يا ابويا هميت يا هالميت يا هالميت ترى اللي ينعاك. اي ابويا كلها موته. يا هالميت ترى اللي ينعاك اللي ينعاك اهمية الفرق بينا بويا بس النفس فيها بويا يا ابويا. اخ اخ عافية عافية وتنام الليل عيني انا راح متى يقضي الونين ويحل راحاي راحاي او تبطل من طحين الروح. وين هذا راحاي اصفقتهن من نوية تشيل بويا بويا يا بويا انا اصفقتهن من نوية تشيل راحاي راحاي او جوادر نصب ضيم جفاك جفاك بيا يا ابويا. انا والهم الهيوم شلون انسى لاحبهم. شي نسيك يا مولانا عايشين وياك 24 ساعة. شلون بويا شلون انسى لاحبهم والهم الهيوم ابد ما بطل دمعي والهم الهيوم بويا قمت اطحن الحنظل. يساعدك الله. انا قمت اطحن الحنظل والهم الهيوم. على الجفا وامس وقطعوا بي يا ابويا يا ابويا. بويا مرحل يا يوم ما جاعد وياي انا تعرض واغص بشربة الماي ابويا يا ابويا. انا عشم بثياب ابوي وقلبي ملجو يوم الضيا ريحته ظلت بالهدوم. انا ما يدري بغياب الحيل مهدوع يا يوم احايا صواب ابوي الفارقيعته. انا شد ضعن الرحيل وعاف بيته ابويا وتذكريته انا حل وقت المسا وتذكريت. هاي السنة منين تجيبها إذا اجى العيد؟ راح كل سنة يعايدني وعايده وعيده من يجبل العيد شلون بي. ولذلك شي يقول لهم بويا هذا المنة خايف جنت اقلكم. اي يا ابويا يا اخ عمي عيني يا ابوي هذا المنة خايف كنت اقلكم يوم اجى الموت القدر يبعدنا عنكم. يا بويا بويا بعدكم يا ترى تذكروني بخير. انا حدر التراب وبالي يمكو يوم يا اخ بويا يا بويا. يقول لك ابوك يقول لك يا عم اسمع شلون يجاوبك. يقول ابويا يا الولياد ابروني الذمه خاف وان زعلتكم يوم. ترى مو قصدي الله شاهد كنت احبكم يا ابويا. ابويا وحده اللي بقلبي هذا جواب الولد. ها بويا وحده اللي بقلبي وكاتلتني بيوم اللي رحت ما ودعتني يا ابويا. بويا مشيت بساع ما لحقت كباري وخذت حيل الشباب وشيبتني يا ابويا. اولي وجبت عمرك ابويا يا ابويا وجبت عمرك سهل من حقك ودويون ابويا وحتى بموتتك ما تعبتني يا ابويا. انا تعلمت منك هواي ابويا. انا تعلمت منك هواي بس الفرقتك ما علمتني يا ابويا. كنت تاخذني من تروح وين وياك بمشيتك للنجف ما اخذتني. اولي بوجودك كانت الناس يحسدون بكثر ما دللتني. انا موافس تندهن صورها يا يوم وحن واتذكر على الباب جنوب. بويا يا بويا بويا. ابويا سير علينا سير علينا، انا عاد بحلم سير علينا. يا ابويا يمتى تجينا يمتى تجينا عمي عيني وي انا نطينا وعايد يمتى تجينا. يا ابويا اشضال بينا اشضال بينا، تعبنا من الفراق اشضال بينا.